السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مشاهدي الكرام. كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير، وكنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم في الاحسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي درس اليوم غادي يكون يعني بخصوص لا كوميدي كلاسيك. غادي نشوفوا شنو هي لا كوميدي، شنو هو لو جونغ ديالها، وشنو هما لي كاركتيرستيك لي ريجستر. اذا كنتمنى انكم تشاهدوا الفيديو حتى الاخر باش تعرفوا جميع يعني الفقرات اللي فيه. اذا اول حاجه غادي نبداو بها، شنو هو لو جونغ اللي كتنتمي له لا كوميدي. اذا كيف كتعرفوا كاين لو جونغ، كاين تياتر وكاين درام، يعني كاينين بزاف ديال الانواع. بالنسبه لا كوميدي كتنتمي لو جونغ تياتر، كتنتمي للمسرح. كاين لو جونغ هو تياتر، وكاين سو جونغ، هذاك سو جونغ هو اللي فيه يا اما لا كوميدي يا اما لا تراجيدي يا اما الدرام. اذا بالنسبه للسو جونغ هي كوميدي. بالنسبه لي روجيستر كاين كوميك كاين تراجيك، غادي نشوفوا في التتمه ديال الدرس دي روجيستر اخرين. عندنا جونغ كوميك اي لور روجيستر. اذا عندنا لا كوميدي كلاسيك، غادي نهضروا هنايا على دي زانفورماسيون عليها، ويعني وباش كتميز. هي يعني بانت في لونتيكيتي 17 سيكل. الي انسبيري دو تياتر اسبانيول، يعني مستوحاة من المسرح الاسباني. كتكون اون فيغ او اون بروز، يعني تلقاوها اون فيغ اللي كيكونوا في لي بويم، و اون بروز يعني تكون هكا نثريه، عباره عن كتابه نثريه. لي بيرسوناج ديالها كيكونوا في الطبقه البورجوازيه، فالي. بالنسبه ليستوار كتكون استوار دامور كونتراري، و لو دينومون كتكون اوغوز، يعني هذاك الحل ديال المشكل اولا ديال العقده اللي كيكون في ليستوار كيكون الحل دائما، يعني النهايه ديالو كتكون مفرحه. هي نوبل كو تراجيدي، يعني هي كتميز ماشي بحال تراجيدي كيكونوا لي بيرسوناج ديالها في واحد الطبقه، يعني في واحد النيفو عالي بزاف، يعني الفي. ولكن بالنسبه لا كوميدي يعني ماشي كتكون نوبل، يعني لي بيرسوناج كيكونوا يعني الطبقه البرجوازيه، ولا كيكونوا يعني اقل عاديين، ماشي زعما ضروري خصهم يكونوا كينتميو لواحد الطبقه اللي هي عاليه. بالنسبه الفيزي، عندها فيزي دوبل. الفيزي هو لو بوت او لا فونكسيون. اولا كاينه بليغ، ثانيا انستروير. هي يعني شنو لا فونكسيون ديالها برينسيبال، كتكون فونكسيون مورال. ال كوريج لومور بار لو رير، اذا انسان يعني كتخرج الانسان من داك هكا يعني الفكاهه الكوميديا، يعني هي هذا هو البرينسيپ ديالها. كوريجي لومور بار لو رير. D'abord, غادي نشوفوا les registres du comique. Le comique vise à provoquer le rire ou le sourire, mais il comporte de nombreuses nuances. غادي نشوفوا هنايا لي ريجستر اللي عندنا في الكوميديا. اذا كيف قلت لكم هنايا لا كوميك فيز ا بروفوكي لو رير او لو سورير، يعني هذه لا فونكسيون ديالها. on peut distinguer 4 essentiels de comique. عندنا 4 ديال الانواع ديال الكوميديا. اولا عندنا لا ساتير. لا ساتير هي الهجاء، كيف كتقولوا باللغه العربيه الهجاء. كاينه ايروني. ايروني كتعني السخريه، داك لي تكست اللي كتكون فيهم واحد السخريه في البرانسيپ ديالهم. كاين البارودي. البارودي هي هكا الباروديه، الاسم ديالها يعني بالعربيه الباروديه. وبالنسبه للهيومور هي الفكاهه. اذا غادي نشوفوا كل وحده شنو الديفينيسيون ديالها، ويعني وفوقاش كنستعملوها. غادي نشوفوا لا ساتير. C'est une critique virulente et moqueuse d'un ridicule, d'un défaut, d'un vice. إذا بالنسبة للساتير هي كريتيك فيرولوس، يعني واحد النقد عنيف والمثير للسخرية، يعني يا إما ديال شي موضوع ريديكول، اولا ديال شي خطا، اولا ديال شي رذيله، يعني انسان الا كان دار شي فوت اولا شي حاجه. فهاد لا ساتير هادي يعني هو واحد النوع من الكريتيك العنيف، يعني كيكون فيه داك النقد الحاد.
elle se rapproche de la caricature. كنلقاو هذا النوع هذا في بزاف في داك لي كاريكاتور. نتوما كتعرفوا هذوك لي كاريكاتور دائما فاش كيبغيو الصحافه ينتقدوا مثلا شي شخصيه او لا شي ايفينمون او لا شي حاجه فكيلتجؤوا لي كاريكاتور. دونك هاد لا ساتير هي يعني الاكثر استعمالا في لي كاريكاتور. elle se moque souvent des mœurs ou des modes d'une époque. يعني غالبا ما هاد النوع هذا كيسخر من الاداب او لا من اي حاجه كتخص يعني هكا شي مواضيع اللي ديال شي عصر. يعني ليبوك هو ديال شي عصر، اذا هذا هو المفهوم يعني ديالها اون جينيرال، هو داك السخريه الحاده والانتقاد العنيف. بالنسبة للإيغوني il consiste à dire par raillerie le contraire de ce que l'on pense. هاد النوع هذا ديال السخرية هو فاش كيكون مثلا شي كوميديان او لا هذا كي يقول العكس ديال داكشي اللي كيفكر فيه، يعني كيقولوا بسخرية، يعني كيسخر من واحد الموضوع عن طريق انه كيقول العكس داكشي اللي كيفكر فيه. اذا هذا هو ليغوني، هي هذه elle provoque la surprise. اذا دائما كتكون يعني فيها المفاجاه، كيفاجئك بواحد هكا بشي حاجه. on la trouve souvent dans les textes polémiques. هاد النوع هذا د ليغوني كنلقاوه في لي تكست يعني في النصوص الجدليه. النصوص الجدليه غالبا ما كتستعمل فيها هاد الغوجيست اللي هو ليغوني. Et pour la parodie est une imitation moqueuse. شنو كتعني imitation moqueuse؟ يعني كيكون واحد التقليد وهمي. burlesque sujet noble héroïque personnage vulgaire style familier. كيف قلت لكم هاد يعني بالنسبه لي بيرسوناج في هاد النوع ديال لا كوميدي اللي كيكون فيها هاد النوع ديال لوغيستر، يعني كيكونوا دي بيرسوناج يعني الحاله ديالهم متواضعه ويعني ما كيكونوش يعني في الطبقه الاجتماعيه عاليه. بالنسبه للهيومور il attire l'attention sans méchanceté sur des aspects drôles ou insolites de la réalité. هذا النوع ديال الفكاهه هذا كيكون يعني ما كيكونش فيه واحد العنف، ما كيكونش واحد الانتقاد مثلا عنيف او لا واحد القسوه في الكوميديا ديالو، ولكن كيكون يعني الفكاهه ديالو بدون عنف. l'effet comique se dissimule sous une apparence de sérieux. غير هو هذا النوع ديال كيكون يعني داك الكوميديا ديالو كتكون بواحد النوع ديال الجديه، ما كيكونش يعني داك الضحك وهذا، كتكون كوميديا وهي في نفس الوقت فيها النوع ديال الجديه. كاين هنا ليكزامبل ديال لومور نوار سولين لابسورديتي اي لا كريوتي دو موند. بحال دابا كاين داك النوع ديال الكوميديا اللي بحال اللي كيهضروا على مثلا على العالم وعلى المشاكل اللي كيعيشها مثلا الانسان او لا، فهذيك كتكون يعني الهدف منها هي كيبينوا يعني داك القساوه ديال قساوه المجتمع والثقافه ديالو. بارفوا كنلقاو هكا دي كوميديان كيعطيونا شي مواضيع مثلا كيعالجوا فيها مواضيع اجتماعيه، يعني هو داير كوميديا وفي نفس الوقت كيهضر بواحد الجديه وكيعبر على ديك المعاناه اللي كيعيشها المجتمع وهذا. فهذا هو النوع ديال هاد الكوميدي، هو هيومور. هو هذا هو يعني شنو اللي بغيت نوصل لكم الفكره ديال هاد النوع ديال الروجيستر ديال الكوميدي. اذا هادشي اللي كيخص لي روجيستر. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا شويه من هذا الفيديو، وما تنساوش تضغطوا على زر الاعجاب، وبالنسبه لي مازال ما مشتركش في القناه يشترك في القناه، ونخليكم ان شاء الله نتلاقاو في فيديو مقبل بحول الله.